Alors, dans cette formation, on va continuer ce qu'on a commencé hier. Donc, dans cette présentation, on va entamer les fonctions. Ensuite, je vais vous présenter quelques fonctions qui sont utiles à savoir. Après ça, on va voir les classes, ensuite les modules et enfin la priorité des opérateurs. Alors, les fonctions. Qu'est-ce qu'une fonction? Une fonction en Python permet de regrouper un bloc d'instructions. مثلا فاش تكون تكودي كيكون عندك مثلا شي ان بلوك دو كود كيتعاود عندك بزاف المرات في البروغرام ديالك. دونك شنو كدير؟ عاود ما تبقى تعاودو لو ميم في الكود في البروغرام تاعك، كتجمعوك في واحد لا فونكسيون. دونك مثلا هنايا هذه هي لا سانتاكس باش تكري اون فونكسيون. كدير لو مو كلي ديف، من بعد كتبعو بال نون دو لا فونكسيون، ابري بلي بارونتيز، من بعد دو بوين، ومن بعد كدير لي انستركسيون اللي بغيتي. باغ اكزومبل بغيت ندير واحد لا فونكسيون اللي كتافيشي بونسوار. هاد لا فونكسيون سميتها سالوتاسيون. اشنو كدير؟ كتافيشي بونسوار. دونك pour faire appel ou là pour utiliser la fonction شنو كدير؟ كتعيد على بلو نون ديالها. دونك عندي لا فونكسيون def salutation print bonsoir. باش كتعيد عليها كدير salutation le même nom, les parenthèses bien sûr pour indiquer que vous faites appel à une fonction. وهذا هو le résultat. Alors les paramètres d'une fonction. Un paramètre, c'est une variable ou bien un objet qui est passé à une fonction. Par exemple, ici, on dit la fonction salutation, اللي كتاخذ en paramètre واحد l'objet سميتو name. اشنو كدير؟ كتافيشي لي bonsoir concaténé avec هذيك l'objet اللي عطيتها. Par exemple, فاش غادي نجي نبغي نستعمل هاد la fonction هذه، je vais créer une variable نسميها nom مثلا عفاف، وغادي نعيط على هذيك لا فونكسيون سالوتاسيون ونعطيها اون بارامتر لا فاريابل كو جو فيان دو كريي اللي في لو كا ديالنا نو. انسويت تقدر دير هاد لا ديكلاراسيون بحال هكا، اولا تعطيها نيشان اون بارامتر لا شين دو كاركتير اللي بغيتي تافيشي. دونك فاش كدير ابل هاد لا فونكسيون هو هذا الريزلت، كتعطيك بونسوار عفاف. Je passe maintenant au type de paramètres. Il y a deux types. Le type l'oul, c'est le paramètre qui est requis, c'est-à-dire que c'est obligatoire de passer une variable à la fonction lorsque celle-ci exige un paramètre dans sa déclaration. C'est-à-dire, parce que ça a un paramètre, ou parce que vous avez appel avec la fonction, le paramètre. Donc, faites l'exemple là. La fonction كتاخذ en paramètre واحد لا فاريابل سميتها age وكتافيشي ليا age ياك. فاش غادي نمشي مثلا ونبغي ندير ابل لهاد لا فونكسيون بلا ما نعطيها بارامتر، بلا ما نعطيها حتى شي حاجه، اشنو غادي يعطيني؟ une erreur comme quoi la fonction affichée age exige واحد le paramètre سميتو age. Donc pour les paramètres requis, خاصك ضروري تعطيه une valeur. مثلا في l'utilisation ديال هاد la fonction, je déclare مثلا واحد la variable سميتها my age وعطيتها 40. après عيط على la fonction afficher age وعطيتها هذيك la variable، اولا كتجي وكتعطيها نيشان la valeur اللي بغيتي. دونك هذا هو الريزلت ديال la fonction فاش كدير لها appel. وكاين le deuxième type qui est optionnel. يعني c'est facultatif de passer ou non un paramètre à la fonction، يعني مش بالضرورة. par exemple مثلا في afficher age بغيتو مثلا واخا l'utilisateur اولا انت le développeur كتعيط على هذيك لا فونكسيون بلا ما تعطيها والو en paramètre، بغيت مثلا نحط واحد لا valeur par défaut، يعني واخا انت ما تعطيش
ما تعطيش لا فالور لهذيك لا فونكسيون، هي غادي تاخذ باغ ديفو واحد لا فالور. في لو كا ديالنا كدير افيشي اج لا فاريابل اج كتحط فيها 30. ensuite كتافيشي. دونك فاش كدير افيشي اج ما غاديش يعطيك تايب ايرور بحال لو كا تاع لا فونكسيون اللي شفنا قبيله. نو ما غاديش يعطيك ايرور، غادي يعطيك 30. ولا عطيتيه واحد لا فاريابل غادي يخدم بهذيك لا فاريابل اللي عطيتيه. دونك في هذا لو كا هذا فاش غدير افيشي اج 21 اون بارامتر غادي يخدم بهذيك لا فالور اللي عطيتيه. دونك في هذا لو كا هذا غادي يدير برينت ايج، غادي يعطيك 21 ماشي 30. Je passe au mot-clé return. Return permet à une fonction de renvoyer une valeur de n'importe quel type. يعني في la fin ديال la fonction كتعطيك واحد la valeur تقدر تكون التيب ديالها int او لا float او لا اي حاجه. ها هو واحد l'exemple. j'ai défini واحد la fonction سميتها addition. اش كدير la somme تاع deux nombres passés en paramètres. Donc je déclare une variable سميتها somme كندير فيها le nombre الاول كنزيد عليه le nombre الثاني et ensuite je retourne هذيك la variable اللي déclarée. Donc مثلا هنايا في البروغرام عطيتو a et b reçoit 3,6. هاد لو تيب ديال لافيكتاسيون كيتسمى لافيكتاسيون اون باراليل او لا لافيكتاسيون ملتيبل. يعني كتعطيه على اليسار كتعطيه لو نون ديال لي فاريابل اللي عندك، وعلى اليمين كتعطيه لي فالور تاع كل فاريابل. باغ اكزومبل هنايا a غادي تكون فيها 3 و b غادي تحط فيها 6. خاصكم تردوا البال هنايا لي نون ديال لي فاريابل ils sont séparés par des virgules. La même chose pour les valeurs حتى هما séparés par des virgules. وخاصكم تردوا البال حاجه اخرى، le nombre de variables اللي عندكم هنايا خاصو يساوي le nombre de valeurs اللي كاينين على اليمين باش ما يبقاش يكون مشكل. ensuite غادي نعيط على ديك لا فونكسيون addition ونعطيها en paramètre a et b، وهذاك لو ريزولتا غادي يمشي يتستوكا ليا في لا فاريابل اس. من بعد غادي نافيشي تو سامبلومون لا فالور دو اس اللي في هذا الكا هذا غتعطيني 6 بلس 3 هي 9. هنا غادي نقدم لكم دي فونكسيون كي سون utile à savoir. نبداو بلا فونكسيون len. Donc la fonction len permet de retourner la taille d'une liste ou bien d'une chaîne de caractères. Par exemple هنايا ma liste باش تكري اون ليست بعدا في بيتون كتكرييها بدي كروشي وفوسط منهم كدير لي فالور، كل فالور كتفرقها بون فيرغول. مثلا هنا عندي ما ليست فيها 32 45 اي 85. فاش غادي ندير لين ديال ما ليست، دونك لين كتاخذ اون بارامتر لا فاريابل اللي بغيتي تعرف لا تاي ديالها. دونك في هذا الكا هذا عطيك 3. La même chose pour la chaîne de caractères. Maintenant عندي هنايا ميساج hello tout le monde وبغيت نافيشي لا تاي تاع داك لو ميساج تاع ديك لا فاريابل. دونك لين دو ميساج هي 20. عندي 20 كاركتر في هذاك لو ميساج. ensuite كاينه لا فونكسيون lower. elle permet de minimaliser ou bien rendre en minuscule une chaîne de caractères. يعني الا كانت عندك une chaîne de caractères فيها ماجيسكول et minuscule هي كترجع لك كلشي minuscule. مثلا كدير لو ميساج اللي شفتو قبيله ميساج كديرو بوين وكتعيطوا على هاد لا فونكسيون لاور puisque c'est une fonction ضروري ديروا لي بارونتيز وغادي ترجعها كلها en minuscule. La même chose pour la fonction upper. غير هاد لا فونكسيون هادي كترد كاع لي كاركتير en majuscule من الاول حتى الاخر. دونك فوالا فاش كتبغي دير لها upper كدير لو نون ديال لا فاريابل بوين upper. لا فاريابل خاصها تكون دو تيب string ضروري str. ensuite كاينه لا فونكسيون capitalize. elle permet de rendre
en majuscule le premier caractère d'une chaîne de caractères et en minuscule le reste de cette chaîne. يعني كتشدغل le premier caractère de la chaîne كديرو en majuscule و le reste كديرو en minuscule. بحال مثلا هنا عندي ميساج فيه bonjour chers étudiants de l'ENSA Tétouan. إلا لاحظتوا عندي l'ENSA elle est en majuscule et T حتى هي majuscule. فاش غندير ابل لهاد لا فونكسيون هادي capitalize غادي تخلي لي غير لو بروميير كاركتير en majuscule et le reste غادي ديرو minuscule كلشي. Alors la fonction type elle permet de retourner le type d'une variable ou bien d'un objet. Par exemple عندي واحد la valeur 23 بغيت نعرف le type ديالها c'est un entier bien sûr. La même chose pour hello, ça fait partie de la classe str. La même chose pour type 32.4, elle est de type float. Et enfin pour true, elle est de type bool. تقدروا ديروها على اي حاجه بغيتو تعرفوا التيب ديالها يعني ماشي غير هاد ما كاينش غير هاد لي تيب دو دوني كاين حاجه اخرين منهم مثلا هذيك لا ليست اللي وريتكم قبيله هذاك راه الا درتو التيب ديالها. alors دابا ندوزو لي كلاس. qu'est-ce qu'une classe? Dans Python il offre non seulement en tant que langue de script populaire mais soutient également le paradigme de programmation orientée objet كيف ما قلت لكم امبارح. Donc les classes décrivent les données et fournissent des méthodes pour manipuler ces données tous englobés sous un seul objet. En outre, les classes permettent d'abstraction en séparant les détails de la mise en œuvre du béton des représentations abstraites des données. Donc, en gros, une classe, c'est un ensemble d'attributs, les caractéristiques d'un objet, ou les informations et de méthodes, les fonctions. Ah oui, voilà. Elle permet de créer un type personnalisé, c'est-à-dire que مثلا بغيتو تكريو ان تيب اللي ما كاينش في بيتون مثلا اون بيرسون الا جيتي تقلب عليها في بيتون ما غاديش تلقاها دونك خاصك ديرها. الوغ غادي ناخذ ليكزامبل تاع لا بيرسون كيف ما وريتكم البارح. Une personne est caractérisée par son nom, son prénom, sa date de naissance, etc. Donc, la syntaxe d'une classe, كتكتب le mot-clé classe وكتبعو le nom de la classe. Dans ce cas, il y a personne. Ensuite, on a def init self nom âge. هاد def هادي هاد la fonction كاملة كتسمى l'initialisateur أو le constructeur ديال هذيك la classe personne. كتعطيها en paramètre self اللي هو l'objet en cours وكتزيدها les attributs اللي بغيتي يكونوا في هذوك في هاد la classe personne. في لو كا تاعنا غيكون بغينا يكون une personne تكون عندها un nom et l'âge ديالها. donc فاش كتبغي تانيسياليزي les attributs ديال هذاك l'objet كتشد self كدير ليه point nom يعني l'attribut nom تاع هذاك l'objet en cours qui fait appel au constructeur كتافيكتي ليه هاد nom اللي passé en paramètre هو هذا كتشدو كتحطو ليه. la même chose pour l'âge. كاينه لا ميثود ثانيه اللي هي str حتى هي كتاخذ en paramètre self c'est-à-dire l'objet en cours هي une classe كدير كتخدم بلو مو كلي كلاس هو هذا وكدير قدامه لو نون تاع لا كلاس. مثلا في لوكا ديالنا سي اون بيرسون من بعد فاش كتدخل لا كلاس كتلقى هاد لا ميثود سي اون فونكسيون كيف ما كيقولوا في بيتون سي اون فونكسيون ماجيك يعني كتكون ديجا ديفيني في لا كلاس. انت خاصك تعاود تبيرسوناليزيها على حسب داكشي اللي بغيتي نتايا. مثلا هنا كدير init self c'est l'objet courant c'est-à-dire l'objet qui fait appel à le constructeur.
ensuite كتعطيه لي زاتريبيو اللي بغيتي يكونوا في هاد لا بيرسون. يعني حنا بغينا يكون عنده لو نون اي لاج. ensuite كتدخل لا ميثود كدير سيلف بوان نو، يعني هذاك لوبجي غتعطي واحد لاتريبيو غيكون عنده سميتو نو، وغتعطيه لو نون اللي عطيتيه اون بارامتر. لا ميم شوز بور لاج، كدير لي سيلف بوان اج reçoit اج اللي كاين هنا اون بارامتر. ensuite كاينه لا فونكسيون str اللي تاهي سي اون فونكسيون ماجيك. كتاخد اون بارامتر لوبجي اون كور وكتخدم كتافيشي شنو بغيتي نتايا. دابا هاد لا فونكسيون هادي اصلا الدور ديالها شنو هو تافيشي ان بحال قلتي لو فورمات تكستويل ديال لوبجي. مثلا هنايا بغينا نافيشيو غير لاج ديال لا بيرسون، دونك غادي ندير فوزافي فورما باش نافيشي لاج ديال لا بيرسون. باش ناكسيدي لهاديك لاج كندير سيلف بوان اج. الا ما فهمتوش انا مزيان غير تبعوا معايا غادي تفهموا من بعد. زعما ماشي كنت مشكل. غنسقسيك غير على ديك اينيت و اس ار، واش هما زعما الاسماء ضروري نخليهم اينيت هيداك مثلا، ولا نقدروا نعملوا الاسماء اللي بغينا؟ نو، خاصك تخليها انيت بهذيك الطريقه اندرسكور انيت. عاوتاني اندرسكور اخرى وكتاخذ ضروري لو بارامتر سيلف اون بارامتر هو الاول، عاد تزيد من بعد لي زاتريبيو تاعو. هو اس ار حتى هي وي هما كاينين بزاف تاع لي فونكسيون ماجيك، انا درت لكم غير لي برينسيبال. اش كنت نقول نسيت. دابا هادو هما اللي كاينين في الكلاس ياك، كاينين دو فونكسيون زعما. في ليكزامبل تاعنا كاينين دو فونكسيون، يقدروا يكونوا اكثر. انا جايكم في ليكزامبل. Donc pour instancier un ou plusieurs objets من la classe شنو كنديرو؟ كتكريي واحد لا فاريابل وكدير بحال قلتي كدير ابل لهاديك لا كلاس. يعني فاش كتكتب بيرسون وكتحل لا بارونتيز بحال كتعيط على لا فونكسيون انيت اللي كاينه هنايا. هاد لا فونكسيون هادي ياك. ensuite كتعطيها لي بارامتر اللي عطيها اللي مداكلاري في لا كلاس، يعني لو نون اي لاج. ensuite مثلا بغيتي دير ابل تافيشي شنو عنده في لا فونكسيون str. هذه هي لانستونسياسيون. تقدر دير بزاف تاع لي زوبجي، يعني ماشي غير واحد ولا جوج، شحال ما بغيتي. voilà une deuxième instantiation de la classe. وهذا هو لو ريزلتا. يعني فاش كتاكزيكوتي هذاك البروغرام كيعطيك vous avez 34 ans. نسيت on donc 34 pour la première personne, vous avez 50 pour la deuxième personne. ياك هنا كلشي واضح. انا الصراحه تلفت شي حاجه اذا كان ممكن تعاودها. قلت زعما ما تلفت شي حاجه في هاد البارتي ما فهمتهاش مزيان. اوكي شنو ما فهمتيش؟ ما عرفت الصراحه كيف زعما من ديك الريزولتا جات والله، يعني ما عرفتش شنو الفرق بين هاد لانستونسياسيون وداكشي اللي عملنا زعما قبل ملي عملنا ديك المهم فونكسيون اس تي ار. ما عرفتش الصراحه جات والله زعما نفس الشيء، ما عرفتش شنو. كيفاش نفس الشيء؟ دابا هنايا هانتا فاش كندير p1.str p1 c'est un objet de la classe personne ياك. c'est un objet de la classe personne. فاش كندير p1.str راه اش كيمشي يدير هو كيمشي لا كلاس بيرسون وكيقلب على لا فونكسيون سميتها str. فاش كيلقاها كيكزيكوتي داكشي اللي فيها. فهمتي؟ صافي وي وي. المهم اسمحي ما رديتش الباقي قبيله وصافي.
Donc, après l'instanciation, on a comme de تمرين. Donc, vous allez créer une classe véhicule avec les attributs suivants. Qui a la couleur, la marque et le nombre de portes. وغديروا من غير هاد les attributs, غديروا واحد la fonction pour afficher le nombre de portes d'un véhicule, ماشي d'une voiture, أنا غلطة. Après, vous allez instancier deux objets de la classe véhicule avec les informations suivantes. عندك le véhicule الأول فيه la marque هي Audi, la couleur c'est noir avec 4 portes. Et un autre véhicule de marque Honda, couleur jaune moutarde avec 2 portes. Et après, 10 minutes باش تخدموا هاد l'exercice. Format c'est pour en général c'est pour afficher les variables de type int ou la float. زعما بلا ما يكون عندك مشكل في هذا. مثلا عندي واحد لا variable سميتها مثلا لو جور اليوم 30 ياك غنمشي مثلا نبغي نافيشي هاد لا variable ندير مثلا ندير اونلي لو باغ اكزومبل ندير بحال هكا وندير لا كونكاتيناسيون مع ديك جور غادي تعطيني ايرور علاش حيت هذيك جور اللي دو تيب انت ماشي سترينغ دونك هو ما عندوش هذيك لا كونفرسيون اللي امبليسيت زعما هو يفهم راسو لا خاصك دير دي فونكسيون اللي كيعاونوه كاينين دو ميثود باش تحل هذا المشكل سوا كدير لو كاستين او لا كونفرسيون او لا كتخدم بلا فونكسيون فورما اللي سي اون فونكسيون ديال لا كلاس str دونك نديرو ليكزامبل الاول مثلا print ندير مثلا only هكا ندير بوين فورما جور نسد لا بارونتيز الاولى والثانيه وي نسيت واحد لاكولاد دونك فاش كدير بوين فورما بحال هكا كدير اكولاد وكتسدها كدير هنايا 0 جو بونس كدير 0 pour spécifier que هذا c'est pour la première valeur هي بحال هكا on est le 30 donc هنا affiché ليا sans problème كاينه لا دوزيام ميثود اللي كتخدم بلا كونفرسيون كنشد مثلا الا شفنا لا فونكسيون تايب كتعطيك لو تيب ديال لا فاريابل نشوفوا لو تيب ديال هذا فاريابل جور هي انت ياك غنبغي مثلا نحول هذيك جور نحول منها من انت للاستر دونك غادي ندير مثلا ديكلاري اون اوتر فاريابل str jour ونحط فيها str هذه سي اون فونكسيون اش كدير كتكونفيرتي هذاك ليمون باسي او لوبجي كتحولو لسترينغ نعطيها جور ensuite غادي نافيشي لو تيب تاع هذيك str jour فوالا كتحول ما بقاتش int ولات str et donc je pourrais tout simplement l'afficher ندير مثلا اونلي لو نكونكاتينيها مع لا chaîne sans aucun problème voilà je ferme la parenthèse 0 هذه باش تسبيسيفي كتحدد لا فونكسيون فورما باللي هاد لو بروميير بارامتر اللي عطيتيها جور غادي تحطوه هنايا غتحطوه في هاد 0 فهمتي الا كانت واحده اخرى غتحط الا كان مثلا عندك اون فالور واحده اخرى غتحط فيها واحد انا نعطيك مثلا اونلي لو بحال هكا ونزيد مثلا واحده اخرى ياك ونسد Donc, la notion d'héritage, elle sert à refactoriser notre code afin de l'optimiser. يعني فاش كتكون عندك مثلا بحال لو برينسيپ تاع لا فونكسيون
فاش كيكون عندك كود كيتعاود كدير اون فونكسيون سي لا ميم شوز بوغ لي كلاس. مثلا فاش تكون عندك مثلا واحد لا كلاس سميتها بيرسون ها هي فيها دو زاتريبي لو نون اي لاج ياك، وعندك واحد بغيتي مثلا دير واحد اون دوزيام كلاس سميتها مثلا étudiant وهاد لا كلاس étudiant يكون عندها مثلا en plus du nom et de l'âge تكون عندها la moyenne. دونك فاش غادي تكري هذيك لا كلاس ها كيفاش غادي تكون غادي دير فيها لو نون لاج وغتزيد عليها لا موين. دونك هنا الى لاحظتوا عندنا هاد لي دو اتريبيو كيتشابهوا يعني كيتعاودوا. دونك عاود ما دير بحال هكا جات في بيتون كاينه لا فونكسيون ديال اولا لا نوسيون ديريتاج يعني مثلا عاود هنا étudiant عاود ما تبقى تعاود لا ميم شوز كتمشي كتانسبيرا من لا كلاس الاولى اللي هي لا كلاس بيرسون. باش نفهموا هادشي مزيان غندوزو لواحد ليكزامبل. دونك ابري لابليكاسيون ديال لا نوسيون ديريتاج هذه هي لا كلاس étudiant لا كلاس بيرسون غتبقى هي لا كلاس étudiant غتولي هكا. دونك فاش كتبغي دير واحد لا كلاس وكتبغي تمونسيوني كو هذيك لا كلاس كتهيريتي من اون اوتر كلاس كدير لو نون ديال هذيك لا كلاس اونتر بارونتيز قدام لو نون ديال لا نوفيل كلاس. فهاد الكا هذا كتولي لا كلاس بيرسون كتسمى لا كلاس مير ولا كلاس étudiant سي لا كلاس في. ensuite كاينه لا فونكسيون init او لا كتسمى l'initialisateur كياخذ en paramètre self اللي هو l'objet en cours كيف ما قلنا قبيله le nom l'âge et la moyenne. فاش كتدخل هاد لا فونكسيون باش دير ابل للكونستركتور تاع لا كلاس مير يعني هاد لا فونكسيون هادي اللي كاينه هنا ها هي ديال لا كلاس بيرسون هاد init. دونك باش اكسيدي لهداك الكونستركتور كتخدم هاد لو موكلي سوبر كتحل القوس وكتسدو بيسكو سي اون فونكسيون. هو ديك الساعه بيتون كيفهم بلي هاد سوبر كتعني بلي غادي يمشي يقلب على لا فونكسيون في لا كلاس مير يعني في لا كلاس بيرسون ياك، وكتعطيه لي فاريابل او لي بارامتر اللي عطيه في الكونستركتور تاع لا كلاس مير. في هاد لو كا كاينه اج و لو نون. ensuite كتافيكتي كتزيد لاتريبي اللي بغيتي من غير زعما لو نون اي لاج اللي ديجا كاينين في لا كلاس بيرسون وكتزيد لا موين. دونك سيلف بوين موين ريسوا موين. لا ميم شوز بور لا كلاس اس تي ار. مثلا الا بغيتي تريكوبيري اولا دير نفس الشيء اللي كيدير لا كلاس بيرسون كدير سوبر بوين اس تي ار يعني كدير ابل لا فونكسيون اس تي ار اللي كاينه في لا كلاس بيرسون وكتزيد داكشي اللي بغيتي. هنايا مثلا زدت فوتر موين اي و افيشيت لا موين. Donc nous allons l'exercice il ما كانش شي question اخرى. On va reprendre la classe que vous avez créée tout à l'heure, la classe véhicule. Donc tu crées une classe voiture qui en plus de la marque, la couleur et le nombre des portes comme attribut, elle est caractérisée par sa catégorie. La catégorie de la voiture, par exemple soit break, coupé, cabriolet, berline, etc. Ensuite, vous allez redéfinir la fonction str afin qu'elle affiche, en plus du nombre des portes, elle affiche également la catégorie de la voiture. نخليكم حد نقولوا 10 minutes الوقت باش تخدموا هذا l'exercice واخا. هنا غادي تابليكيو لا نوسيون ديريتاج باش سي ميو ديروا دي ميثود بور فير سا. مثلا بور موديفي تقدر اون فونكسيون مثلا اللي كتموديفي لا فالور تاع واحد لاتريبي مثلا لو نون.
ندير مثلا def modifier nom وتعطيها en paramètre self virgule le nom زعما la nouvelle valeur وترجع في وسط من la fonction ودير self.nom reçoit هذاك le nom اللي عطيتيه في الاول. ياك هذا واضح المثال ولا نكتبو؟ نقول لكم قبيل على لي ميثود. مثلا في بيرسون عندي مثلا لا كلاس بيرسون نديرو هادشي بحال ما كاينش غادي نكومونتي هادشي كله راه سي دي زيكزامبل اللي ديجا شفنا قبيله. alors je vais commenter tout ça غادي نجي je vais définir une fonction مثلا اللي كتموديفي le nom مثلا. donc غادي ندير def modifier nom مثلا ونعطيها self en paramètre. ensuite غادي ندير self point nom اللي ديجا عندي وغادي نعطيه لو نون اللي غادي نعطيها اون بارامتر. دونك غادي نرجع هنا في لا ديكلاراسيون ونعطيها نون فوالا ونافيكتي. ensuite غادي نرجع je vais créer واحد l'instance ديال لا كلاس بيرسون. voilà نعطيها nom âge. après غادي ندير ابل هاد لا فونكسيون موديفي نو بي كولي نديرو مثلا سميتو تنزل مثلا je réaffiche je fais appel à la fonction str. بالحق عندي هنايا لا فونكسيون str كتافيشي لاج دونك غادي نافيشي لو نون في بلاصتها. دونك vous êtes غاديش نحتاج هادشي كله حيت لو نون سي ديجا دو تيب string. donc vous êtes je vais directement faire la concaténation وغندير non self.nom pour référencer à l'attribut nom ديال هذاك l'objet. donc غادي نجي هنا ندير نيو تيرمينال وغادي نكزيكوتي هذا الفيشي هذا class.py python فوالا. دابا في الاول كان عندي لو نون هو بالرادة. ensuite فاش درت لابيل هاد لا فونكسيون اللي كريت هنايا عطيتها ان اوتر نون فعلا تبدل هذاك لو نون. دونك هادي سي با اون فونكسيون اللي ديجا كاينه اولا اللي بيتون كيتوقعها تكون زعما بار ديفو في لا كلاس. هادي سي اون فونكسيون انا درتها سميتها موديفي نو. يعني هاد لا فونكسيون ne fait pas partie des fonctions magiques بحال init ou str. هادي c'est une fonction qui est personnalisée. c'est partie تاع les modules. c'est quoi un module? c'est un code Python qui est importé dans un autre fichier. هاد le code Python يقدر يكون فيه des classes, des fonctions ou là des variables. المهم كيكونوا en général كيكونوا les fonctions et les classes. alors lorsque vous importez un module vous aurez accès à ces différentes fonctions et classes. يعني إلا كان شي كلاس ولا شي موديل إلا كان شي كلاس ولا شي فونكسيون في هذاك الموديل une fois كتامبورتي الموديل كيولي عندك l'accès لكاع les objets اللي كاينين في هذاك الموديل. donc pour importer un module كتخدم بال le mot clé import وكتدير قدامو لو نون ديال لو موديل import non موديل. مثلا هنا عندنا لو موديل random c'est un module اللي déjà كاين في Python par défaut. هنا importéto et je fais appel à la fonction randint. randint c'est une fonction qui retourne un entier qui est aléatoire entre deux chiffres, deux nombres. مثلا هنا عندي random.randint 1 حتى 10 غادي يعطيني un nombre aléatoire entre 1 et 10. فهاد لو كاع عطاني 4.
كاينين parfois في لي موديل ما كتبغيش تامبورتي الموديل كله، كتبغي تامبورتي دي comment dirais-je des fonctions spécifiques. Pour ce faire كدير from non module import non fonction. Par exemple غادي دير from random اللي هو c'est un module غادي تامبورتي مثلا la fonction randint. après غادي تخدم بها عادي، ما غاديش دير random.randint. نو غادي دير نيشان randint وتعطيها لا بلاج ديال لي نومبر اللي بغيتي نتايا، اللي بغيتي زعما يكون هذاك لو نومبر. مثلا انا بغيتو يكون ما بين 3 و 98 غادي يعطيني ان نومبر، في هذا لوكا عطاني 78. قبل ما ندوزو لا بريوريتي دي زوبيراتور غادي نكري معكم واحد الموديل، حيت بارفوا كتحتاج دير شي موديل ديالك نتا سبيسيفيك، بيسكو ما كيكونش ديجا كاين في لي باكيج ديال بيتون، كتحتاج زعما دير واحد يكون ديالك. الوغ غادي نمشي لفيزيوال ستوديو، نخلي مثلا هاد لا كلاس، فوالا عندي لا كلاس، ونحيد هاد لي زانستونسياسيون، نخلي حتى لا كلاس اتيديون نخليها عندي، وندير شي فونكسيون لي دونك عندي لا كلاس بيرسون و لا كلاس اتيديون كي هيريت دو لا كلاس بيرسون. ensuite غادي نديفيني اون فونكسيون مثلا كتافيشي شي ميساج، مثلا ندير print message point. ياك غادي نمشي نفتح je vais créer un nouveau fichier، نسميه مثلا نسميه مثلا ماشي موديل بيسكو لو موديل عندنا هنا هو كلاس، نسميه script.py ياك. وغادي نجي هنا وغادي ندير مثلا import هذاك لو موديل سميتو كلاس، وهنا غادي نقدر نخدم بلي زوبجي لي كلاس لي فونكسيون اللي كاين في هذا الموديل هذا. دونك لو موديل عندي سميتو كلاس، هو هذا class.py. غادي نجي هنا مثلا غادي ندير p1 reçoit class.person. personne عندي هنا كتاخد لو نون et l'âge. le nom نجبدو حمزة الثاني 32 ans ومن بعد نمشي هذا. voilà donc classe c'est le nom du module que je viens d'importer, voilà, point personne Hamzaoui, etc. Donc je vais exécuter le script. Voilà. نخدم عادي. نقدر مثلا من بعد ندير ابل لا ميثود الاخرى اللي درت سميتها print msg كتاخد ان ميساج. فوالا كتخدم به بحال يعني ها هو افيشا ليا لو نون تاع لا بيرسون اللي كريت قبيله، وافيشا ليا الميساج اللي سي اون فونكسيون اللي كاينه هنايا. مثلا انا ما بغيتش نكري، ما بغيتش امبورتي كاع لي فونكسيون او كاع لي كلاس ديال هذاك الموديل. مثلا بغيت نامبورتي غير هاد برينت ميساج.
دونك غادي نحيد هادي غادي ندير لها اون كومونتير باش ينيوريها وغنمشي ندير from classes import print img وهنا نخدم نيشان بهذيك لا فونكسيون فوالا j'enregistre et je réexécute فوالا عطاني initialisation à Python. واش ما فهمتيش لوتيليتي تاع ان موديل؟ وي ما عرفتش مزيان. ما عرفتيش الدور ديالها؟ وي داكوغ دونك كيف ما شفتي هنايا عرفت الدور ديالها. نعم لا الدور ديالها عرفتو. لا داك ليكزومبل كنتي كطابي هذاك اللي ما عرفتش شنو كتشرح. دابا انا ما فهمتكش شنو ما فهمتيش. شنو ما فهمتيش بالضبط محمد ياك؟ هادشي الاخر اللي كنتي كتشرحها مادام ما عرفتوش. هادشي الاخر اللي كنتي كتشرح داك الاخر واش هادشي هذا دونك هنايا شنو درت from class import print img شنو درت مشيت تنقول البيتون يمشي للموديل كلاس ديجا ان موديل سي كوا سي ان فيشي بيتون ياك متفقين وي ما دونك قلت ليه يمشي لهذاك لو موديل كلاس ويامبورتي ليا واحد لوبجي سميتو print img دونك اش غيمشي يدير غيمشي لو فيشي كلاس وغيمشي يقلب ليا على لوبجي اللي سميتو print img اللي في هذا لوكا هذا سي اون فونكسيون ياك وغادي امبورتي فهمتي غنولي نخدم به هنايا بحال كاتبه هنايا اون فونكسيون سميتها print img كتافيشي ان ميساج فهمتي ومن بعد كنخدم بها صافي عرفت فهمتي ميرسي مات وي صافي بارفي كاين اخر بغيت انا نابل ديك الكاس ما يتقراليش ياك ما كنسمعكش مزيان لا اذا مثلا ديفينيت واحد الكلاس بواحد الفيشي ايوا ياك واحد الفيشي اخر عملت له لابي ما يتقراش ياك خصني ضروري نعدل هذا الانبوت دابا عندك اون فونكسيون عندك اون كلاس في واحد الفيشي وبغيتي تامبورتها في ان اوتر فيشي لا بلا ما نعمل امبورت بيان سور ما غاديش تخدم ديريكت نعمل امبورت ما غاديش تخدم خصني ضروري امبورت ياك لا ما غاديش تخدم خاصك ضروري امبورت ياك كاين شي سؤال اخر قبل ما ندوز كاين لي عندي واحد السؤال وي يمكن لي زعما نعيط بزاف يعني المهم يعني كونكريت يعني بليزيور موديل ونعيط لهم نفس الوقت ما عرفتش واش فهمتي السؤال ديالي زعما عندك بزاف تاع لي فيشي بيتون اللي مثلا تبغي تخدم بهم في واحد فيشي اخر بوحدو وي تقدر داكوغ مثلا هنا درت from class import print img نقدر نرجع وندير نامبورتي مثلا random ندير مثلا from random import rand int دابا ديك راندوم هذيك ديجا بريديفيني في بيتون صافي ياك هادي بريديفيني في بيتون وتقدر دير كيف ما درنا هنايا في كلاس نقدروا مثلا نعيطوا لشي في شي واحد اخر مثلا تما عندك فونكسيون ولا عندك بروميير بروغرام ولا المهم وي تقدر انا مثلا انا نكومونتي هادشي هيا مثلا عندي هنايا هذا عندي فيشي سميتو فونكسيون في اون فونكسيون فيها هاد كدير لاسون ياك غنمشي للسكريبت جو في لامبورتي غندير import fonction
وغادي نجي هنايا وغادي ندير فونكسيون بوين لو نون تاع هاد لا ميثود عندي اديسيون كتاخد دو بارامتر نعطيها مثلا 2 و8 دونك كدير ان روتور je vais avoir besoin d'afficher avec le retour donc on va dire print on va afficher le résultat ياك غنمشي ندير terminal exécuter تشوف python script voilà دار ليا initialisation avec python وافيشا ليا l'addition تاع 2 plus 8 هي 10 voilà oui j'espère تكون واضحه وي واضحه. انا بغيت غير نتاكد وصافي حيت هي الصراحه ايفيدون ولكن المهم. داكور كاينه شي كاسيون اخرى قبل ما ندوز لا بارتي الاخرى je suppose que non. Alors la priorité des opérateurs مثلا فاش تكون عندك واحد l'opération arithmétique او la mathématique pour faire simple كيكون عندنا واحد l'ordre في l'exécution مثلا كيكون عندنا مثلا واحد deux nombres entre parenthèses يعني كتكون بحال هكا كتكون entre parenthèses يعني مثلا عندي parenthèse A plus B راه واخا سي اون اديسيون غادي تيكزيكوتا هي الاولى علاش حيت عندها لي بارونتيز من بعد فاش كيحسب كاع لي زوبيراسيون لي انتر بارونتيز كيدوز لو نيفو الثاني الى لقى دي زيكسبوزون يعني دي نومبر على لا بويسونس تا هما كيحسبهم فاش كيسالي كيشوف الا كانت شي ملتيبليكاسيون او لا ديفيزيون لا ديفيزيون سوا la division normale ou la division entière. Et là, فاش كيساليهم كيبقاو les autres opérations اللي هما l'addition et la soustraction. Donc فاش يكونوا deux opérateurs qui ont la même priorité, l'évaluation est effectuée de gauche à droite. يعني إلا كان عندي deux opérations اللي عندهم لا ميم بريوريتي راه كيتيكزيكوتاو من اليسار حتى اليمين يعني ماشي ما عرفتش واش فهمتوني ولا لا بلاتي انا ما فهمتش الصراحه. ما عرفتش عطيني شي اكزامبل زعما باش نفهم. كاين عندي واحد ليكزامبل في شي اخر ماشي دابا بيتون قلب عليه مبقاش عاقل كي ندير أو مثلا في هذا l'exemple عندي 5 fois 100 divisé par 20 qui est elle-même divisé par 2 plus 1 fois 2 donc هنا شنو غيتيكزيكوتا الأول على حسابات ديالنا غيتيكزيكوتا الأول اللي بين قوسين les parenthèses. les parenthèses هما الأولين donc غادي يدير 20 sur 2 20 sur 2 هي 10 après غادي يدوز لي زيكسبوزون هنا ما عندناش لي زيكسبوزون قلنا دوز ملتيبليكاسيون من مورا لي زيكسبوزون كاينه لا ملتيبليكاسيون الا ديفيزيون دونك عندنا لا ملتيبليكاسيون وعندنا لا ديفيزيون كاينين بجوج
قلنا فاش كيكون عندنا deux opérateurs qui ont la même priorité اشنو كيدير كيبدا من اليسار حتى اليمين دونك غادي يحسب 5% شحال 500 ويعمل لها من بعد 5% هي 500 مم. وغادي ياخذ لا ما ديفيزيون عرفتش علاش ما عرفت غير علاش ديك فيرغول زيرو حيتاش قلنا باللي ديك دو ديفيزيون كتعطيك واحد النمبر اللي هو اونتي وي ولكن دابا غير تبي معايا تفهمي بعدا هاد ليكزومبل ديك الساعه نشوفوا لا سورتي دونك قلنا 500 غادي يشدها يقسمها على 10 هي شحال لو ريزولتا سي ياك 50 غادي يزيدها على الاخر 50 غيزيد غيدير لها بلس 1 fois 2 1 fois 2 سي 2 دونك 50 بلس 2 سي 52 هاد لو ريزولتا هذا ما متاكداش منه حيت هذا ماشي ديالي غادي نتاكد منه دابا نيت ماشي فاريابل عندي دونك نكتب بيتون وغنكتب لو ميم اكزامبل دونك 5 fois 100 ما قدنيش الوقت باش ندير هادشي داكشي علاش هادشي بحال هكا المهم جو ميكسكوز دونك 52.0 غالبا حيت عندي واحد لا ديفيزيون هنايا كي هذا هادي ماشي ديفيزيون اونتيير هادي سي اون ديفيزيون لي نورمال يعني كتعطيني شحال كتعطيني ان نومبر 10.0 وي كتعطيني ان نومبر ريال دونك الا درت 20 sur 2 غتعطيني 10.0 هذاكشي علاش كاين بقى هذاك الزيرو تماك اما كون درنا واخا تعرف دابا كما ديفيزيون بجوج بيهم هذيك ندير مثلا هنا لا ديفيزيون اونتيير هنا جو بونس ما غاديش يعطيني 0.0 فوالا ما عطانيش 0.0 زعما هذيك هي اللي عملت الفرق فهمتك فوالا وي كلشي واضح بالنسبه للبريوريتي دي زوبيراسيون وي دابا يعني ملي كيكون عندنا مي بروب بريوريتي وهذا مثلا ملتيبليكاسيون ديفيزيون ولا الاديسيون سوستراكسيون كنسبقوا ديما اللي على الشمال كنبداو بالشمال وحنا هوادين يعني ياك هادي هي ليدي وصافي نو ماشي بوحدهم خاصك تشوف ونشوف طبعا لا انا كنت سقسيت على لا ميم بريوريتي بالنسبه لحاجات اخرين يعني كنسبقوا طبعا لي زيكسبوزون لي بارونتيز المهم بارونتيز طبعا الاوليه كيكون لا ملتيبليكاسيون على ديفيزيون كيتخدموا هما الاولين عاده باش كدوز لاديسيون ولا سوستراكسيون هما الاخرين فهمتك